بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير. وددت من تسجيل هذه المادة توضيح لبعض الأخوة الذين يعانون من استرجاع المريء. هذه المعاناة المزمنة والدائمة والتي يعاني منها الشخص عندما يخلد إلى النوم. تبدأ عملية استرجاع المريء وتكون صراحة منغصة كثيرا على ليلته. وهناك منهم من يستخدمون الأومبرازول باستمرار، لكن هذا الدواء قد يكون مفيدا في بعض الحالات، وبعض الحالات يقول أنا حتى عندما أستخدم الأومبرازول أيضا تظل المشكلة تتكرر وتعاودني يوم بعد يوم. استرجاع المريء هناك أشياء يجب أن نلتزم فيها. أنا تحدثت عن العلاج في الطاقة بخصوص هذا الأمر وفائدة العلاج بالطاقة في المساهمة في علاج هذه الحالة، أو على الأقل الحد منها بشكل كبير، حيث سيشعر من يعاني من استرجاع المريء بأن العلاج بالطاقة استطاع أن يحد من هذه المشكلة المزمنة بشكل كبير. ولكن قبل أن أتطرق إلى موضوع العلاج بالطاقة، هناك عدة سلوكيات يجب أن نتبعها في خصوص هذا الشأن. مثلا العشاء يجب أن لا يكون متأخرا، يجب أن يكون مبكرا قدر الإمكان، يجب أن يكون قبل النوم بعدة ساعات، على الأقل لا يقل عن 3 ساعات قبل النوم. وإذا تأخر الشخص في العشاء عليه أن يلغي العشاء، أفضل من أن يتعشى متأخرا. أيضا الابتعاد عن تحضير العشاء في أي نوع من أنواع الزيوت، أي نوع كان، حتى لو كان زيت زيتون، أي شيء لا يغلى. لا نحضر العشاء في أشياء تغلى في زيت الزيتون. ابتعاد عن المقليات. كل هذه الأشياء هي مسببة، هي عوامل تسبب العملية ارتجاع المريء. قدر الإمكان نبتعد عن هذه الأشياء. يجب أن نحضر كل شيء في الماء عبر سلقه في الماء قدر الإمكان. هذا أمر. الأمر الثاني وهو هام جدا أيضا، بعد العشاء يجب أن يتناول الشخص حبة واحدة من الفليفلة الباردة. الفليفلة الباردة وأنا أفضل دائما اللون الأحمر، فهي مفيدة جدا في هذا الأمر. يعني حاول أن يأخذ حبة بعد العشاء، وشرط أن يكون العشاء كما ذكرت أن يكون مبكرا. إذا استطاع بعد العشاء أن يمشي في داخل البيت قدر الإمكان، لو إلى ربع ساعة أو إلى أقل، هو يعني في هذه الحالة ربما أيضا يستفيد من أمر عظيم. يعني هو يستطيع أن يقرأ سورة البقرة يومي مثلا بعد العشاء وهو يمشي داخل البيت داخل الممر. يعني هذا الأمر سهل جدا، لا نقول أنه صعب. هو يستطيع عبر ممر داخل البيت أن يذهب من مكان إلى مكان وهو يقرأ سورة البقرة، فبهذه الحالة هو سوف يجتاز نصف ساعة، وأيضا يستفيد من هذه السورة العظيمة والتي ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن فيها بركة في كل شيء، فيها بركة في حياتنا، في كل ما يتعلق في حياتنا. يعني هذه البركة هي لا تقتصر على شيء معين في الحياة، بل هي تأخذ بالمطلق كل شيء، كل سلوك، كل محاولة إيجاد حل لمشكلة معينة، لمرض معين. أيضا لا ننسى الدعاء. الدعاء عامل هام جدا، ومن يجهل الدعاء يندم كثيرا في النهاية. الدعاء هام جدا، وسورة البقرة أيضا هي فيها بركة لدعاء من يدعو لأي أمر كان، يعني لأي أمر إيجابي. هذا من ناحية. من ناحية أخرى يجب أن يمارس العلاج بالطاقة مرتين في اليوم. يعني قدر الإمكان يمارس العلاج بالطاقة مرتين يوم. المرة الأولى إن كانت في الصباح أو بعد الظهر لا مانع، حتى لو تأخر فيها لا مانع، لكن المرة
الأخرى يجب أن تكون قبل النوم، يعني قبل النوم بساعة بنصف ساعة يجب أن يمارس العلاج بالطاقة. وأنا صورت مادة كاملة ووضحت كيف نستطيع أن نمارس العلاج بالطاقة. العلاج بالطاقة بسيط جدا وسهل جدا، ويستطيع حتى الطفل أن يستوعب ما شرحت وأن يمارسه بشكل يومي. العلاج بالطاقة صحيح أن الحركات التي شرحتها بسيطة جدا، ولا أتصور هناك أبسط من هذا الشرح، وبالإمكان تطبيقها. أنتم لا تتهاونون فيما رأيتم. ربما هناك من يشاهد تلك الحركات ويظن أنها لا تقدم ولا تؤخر، ويظن أنها لا تسمن ولا تغني من جوع. أنا بعد تجربة طويلة وسنوات طويلة أثبت لي العلاج بالطاقة أنه يصنع المستحيل، وأنه من الممكن أن يعالج كثير من مشاكلنا، لأنه يعيد طاقة الجسم من جديد في كل عضو من أعضائنا. كل عضو من أعضائنا عندما يستعيد طاقته بالتأكيد أنه يتغلب على المشكلة التي يعاني منها العضو ذاته. حتى أنا أحد الحالات التي مرت علي في حياتي والتي مارست معهم العلاج في الطاقة كان شخص يعاني من ارتجاع المريء، وتحسن كثيرا، تحسنت حالته كثيرا في هذه الناحية، مع اتباع ما ذكرت. طبعا نحن لا نمارس العلاج بالطاقة ونهمل بقية التوصيات والتي ذكرتها. حبة الفليفلة كما ذكرت هي هامة جدا، ويجب أن لا يتوقف عنها الإنسان، حتى لو لم يكن لديه هذه المشاكل. هي مريحة جدا للجهاز الهضمي، هي مريحة حتى للذين يعانون من الغازات، الذين يعانون من اضطرابات في القولون. غالبية الذين يعانون من اضطرابات في القولون هم لا يحتاجون أي أدوية إذا استمروا على أن يأخذوا حبة الفليفلة كلما شعروا باضطراب أو كلما شعروا بعدم ارتياح في جهازهم الهضمي. ولا نهمل طبعا جانب ممارسة الحركة والمشي قدر الإمكان، حتى لو كان داخل البيت. أنت لا تحتاج أن تخرج خارج البيت، أنت تستطيع أن تمارس رياضة المشي داخل البيت وأنت تستغفر، حتى لو لم تقرأ سورة البقرة. إذا لم تستطع بإمكانك أن تستغفر إلى 1000 إلى 2000، هذه تجعلها يوميا في حياتك، وهذا فيه أيضا أمر عظيم جدا بالنسبة لك، بغض النظر عن كونه يساهم في جعلك تمشي داخل البيت كي لا تمل. أنت إذا ركزت على الاستغفار فأنت سوف تنسى أنك تمشي، أنت سوف يكون كل ذهنك أنك تريد أن تنجز هذا الاستغفار، والذي هو جزء من حياتك بشكل يومي تمارسه طوال حياتك. حتى أن إحدى الحالات التي مرت علي والتي أنا لم أكن أتصور أنها من الممكن أن تستفيد أيضا من العلاج بالطاقة، وكان العلاج بالطاقة أدى دورا بفضل الله كبيرا، واستطاع هذا الشخص أن يتخلص من حالته ألا وهي حالة الشخير. هو كان يعاني من شخير عند النوم. استمرينا على العلاج بالطاقة والحمد لله يعني تشافى من هذه الحالة، واستطعنا أن نخرجه من هذه الحالة. حتى أنك تلاحظ أن أغلب الذين يعانون من الشخير يقول لك أنا عندما أشعر بإجهاد عظيم خلال اليوم، أو عندما أتعب كثيرا خلال هذا اليوم، مثلا قلة نوم وإجهاد خلال هذا اليوم، يقول يحدث معي شخير، دليل أن الإجهاد يلعب دورا كبيرا في هذا الأمر. لكن عندما يمارس العلاج بالطاقة يعود الجسم بوضعه الطبيعي، ويعود كل عضو يمارس مهامه بصورة طبيعية. فمن الطبيعي أن يتراجع لديه موضوع الشخير وأن يتخلص من هذا الشخير. أنا حقيقة أنصح كل فرد بمزاولة العلاج بالطاقة ومحاولة فهم المادة التي سجلتها قبل ذلك. هي موجودة على نفس قناتي في اليوتيوب ضمن المواد المسجلة.
هي مفيدة جدا حتى الذين يريدون أن ينقصون من أوزانهم، لأن العلاج بالطاقة يجعلك لا تحتاج أن تأكل كثيرا. دائما الإنسان يلجأ إلى الأكل نتيجة الإجهاد، نتيجة أنه شعر بالإجهاد فيريد أن يأكل كي يعوض هذا الجهد المبذول. العلاج بالطاقة يجعل كل أعضائنا متزنة فيها الطاقة، فيجعلنا لسنا بحاجة إلى أن نأكل المزيد، يجعل لدينا شيء من الاكتفاء عن تناول مزيد من الأغذية. حتى أن الذين يمارسون العلاج بالطاقة هم دائما بشراتهم أجمل، وجوههم أجمل، لأن الجسد استعاد حيويته، استعاد طاقته من جديد. ويستطيع أن يلاحظ هذا أي شخص. يعني الشخص عندما يبدأ في هذا العلاج ربما لا تظهر عليه المتغيرات بسرعة من ناحية المظهر الجمالي لوجهه، تظهر هذه العلامات وبالتحديد بعد 14 يوم. أنا أتحدث عن المظهر الجمالي ولا أتحدث عن موضوع الشخير أو موضوع الارتجاع المريء. أما في الحالات هذيك هو سوف بالتأكيد في تلك الحالات سوف يشعر بالمتغيرات ربما من البدايات، من أول أسبوع سوف يشعر أن هناك فرق، أن هناك تغيير. حتى أن الذين يعانون من اضطرابات في النوم يستفيدون من العلاج بالطاقة استفادة كبيرة، ويستطيع أن ينام بعمق حتى لو تناول كميات من القهوة ومن الشاي في المساء، هو يستطيع أن ينام بعمق ولا يؤثر عليه ما تناوله قبل نومه. هذا ما يدل على أهمية هذا العلاج، وأنه من السهل جدا أن يجعلك تعود لوضعك الطبيعي بسهولة. حتى الذين يتناولون كميات كبيرة مثلا من المنبهات كالشاي أو القهوة أو أي نوع آخر من المنبهات، هو أحيانا يظهر على وجوههم شيء من الشحوب في وقته. هو يستطيع أن يستعيد بريقه ولونه الطبيعي عبر جلسة واحدة بالطاقة لا تأخذ ربما منه حتى 10 دقائق أو أقل، يعني دون أن يكون بحاجة إلى أن ينام مثلا. فهذا ما يؤكد أهمية العلاج بالطاقة ودوره الفاعل في حياة الإنسان. لعل المشاهد يكون قد استفاد من هذه المادة، وأشكركم على هذه المتابعة. شكرا جزيلا. أشكركم.